السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم احمد من قناة امير، وهذا قناة احمد ملك ال gaming. طبعا طلعت لكم اليوم سكني، طبعا هذا شكلي. ف خلف الكواليس رحت قلت لكم اجمع بال Nether، جمعت 25 حبة سكراب او شوية اكثر، يمكن 25 حبة سكراب. يمكن خليته ويا ال Nether. لا لا، هاي الرؤوس، هاي ال Nether. ها 35 حبة سكراب. هسه نيجي راح افرغ ال inventory شوية، يعني هاي الخلبصة على اسهم على بطالة. هذا الفيديو شباب راح احط ال like، ناخذ من عندي مساحة ال shovel. صح حلو هاي، بس شنو يروح هذا بسكلوت، يروح على كيفك، ايش دعوة، هو بس وحدة نريد. وعندي هذا حصلت من احد ال villager، هذا فيه روح ساد الروح night vision، يبقى عندي 100%. قل لك هذا الشكل، يقولون ليش مفعل creative؟ في الشباب بال Nether. طبعا دخلت من عندها، راح تقولون ها هذين من ال creative احتمال. لا شباب، هذن الشباب تعبت تعب. انا شفت لي، اتذكر شفت لي حبة يوم رحت ادور، فشفت لي قلت خل افجر مو يم بوابتي قبل، قلت بلكت اروح بال biome الازرق وغاد اهم شوي اجمع، وما جمعت عند enderman لان ما ادري ما لقيت. فاليوم نصنعهن دروع، نصنع netherite شباب. روح جيب stack، 24 حبة محضرات، one crafting table. راح نصنع netherite، golden apple. كل شي عوزني بس ما عوزني golden apple. ليش زادني 11 حبة؟ هذا من 6. يلا زايد خير. دبه هنا انا حسبالي 24 حبة، هنا 25. انا بدي نشيل مو هسه ننزع الدروع. 1 2 3 4. راح تشوفون شباب الى دروع، خل احولهن. اكثر صوت احبه ب Minecraft هذا الشباب، الدنيا احب اسمع كلاس. شوف شلون زادت حبتين، باقي. اي انا احب هيك، فراح نسوي لكم بهذا الشكل. ولا هن بعد الصلحان بال diamond لو بال netherite. حاول والله نشوف اذا الصلحان بال diamond، نصلح حبة diamond، اذا ما صارت نسويها والله boot. لا والله بعد كله بال netherite. يلا فدوة. شباب تفاجئنا ورا رحلة كافية نسوي هاي. اشوفكم نفسي منا بس دروع ال netherite. اويلي اويلي اويلي، خاب انه والله احنا التقوى بعد. هسه انا ما اخاف. دقيقة شباب. رجعنا وياكم شباب. هيك مشكلة سألني شلون نفعل creative، والله ما ادري. اوه، تعبت تعال تعال هنا، ما ينتقل ال item. ضغطة مطولة طلع لي book. نرجع نفعل survival. اوقف السؤال، خلينا نجرب. جيب لي فد منها دقيقة. رجعنا لكم شباب بهذا الفيديو الجديد. طبعا حاولنا نروح الى ناظر. رجعنا لكم شباب، فاصل صغيروني. اي كنا هيك فوق ونزلت لقيت villager هنا مسبن فقتلته. جاب اللي هنا ما ادري، جاي ادور على ال bow مالتي. الاثنين فوق هنا. دقيقة شباب، هم فاصل صغيرون الآخر ندور عليه ونرجع لكم إن شاء الله. رجعنا لكم، لقيت هنا بصندوق ال lapis. عندنا هذا جانا من pillager، خلينا نقوي دمه وندمجه، وال bow مالته من شنو يعني، بس هذا ما ادري يصير له infinity. شباب اكتبوا لي بالتعليقات، انا مالتي infinity flame. شو تقولون نروح هسه ندور على بوابة التنين؟ شنو بوابة ال End؟ والله احنا اي شباب رجعنا، شو تقولون هسه؟ طبعا شباب راح هسه ادور على ال End وندخل بوابة التنين. من 12 Eye of Ender سوينا 13 بزيادة كفاية. شباب انا اريد ال Ender Pearl، راح اسوي لي ان شاء الله بس نقتل التنين نسوي farm ايه ال Enderman. وين غراضن ايه؟ ها انت ايه شباب، عنده هواي صناديق. جيب لي stack 12، قلنا حباية حبتين زايد 14، هاي 14 حبة Eye of Ender. جيب لي 5 عيدان، ناخذ لنا غرفة شباب، وما اخذ الحصان مالتي طبعا، اروح بال creative شباب. وليش عشان كلش يفيدني، لان انا ما اقدر اسوي zoom. كمل، راح اروح بلا هيج creative، لان طبعا سوي هذا الشكل. ليش 10؟ لو بعدين هي الوحدة بيها 4 صح؟ 10 الوحدة بيها 2، فجيب لنا 2 ودان. هذا شباب هي ف2 ودان وحدة 2. Blaze rod 14. بس بدون عدل، خلينا نفرغ ال inventory. نبي هنا ال crossbow ذني شنو راح التنين واجيبه. انا رايح شباب للتنين. الفيديو ايه المقطع الجاي تلقوني اني المقطع الجاي اكل التنين. فاصل نوصل التنين ونرجع لكم.